اللهم إن هذا شهرك الكريم قد أوشك على الرحيل. اللهم لا تخرجنا منه إلا بذنب مغفور وعيب مستور وتجارة رابحة لا تبور. اللهم تسلمه منا خالصا متقبلا. اللهم تسلمه منا خالصا متقبلا وتجاوز عن التقصير وتقبل منا اليسير يا أرحم الراحمين. اللهم إنا عبادك المساكين فكيف ننقلب من عندك محرومين. اللهم فلا تبطل صدق رجائنا بك عند الآدمين. إلهنا وسيدنا ومولانا، كيف يناجيك في الصلوات من يعصيك في الخلوات لولا حلمك؟ أم كيف يدعوك في الحاجات من ينساك عند الشهوات لولا فضلك؟ اللهم ارحم عبادا غرهم طول حلمك وأطمعهم كرم نوالك. اللهم ارحمنا إذا توفيتنا وعافنا إذا ابتليتنا ولا تسلبنا الإيمان وقد عرفتنا. اللهم هب لنا من أزواجنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. اللهم أصلح أحوالنا وبيوتنا وأصلح قلوبنا وأصلح أعمالنا وأرواحنا. اللهم أصلح أولادنا. اللهم اغفر لآبائنا وأمهاتنا كما ربونا صغارا. اللهم اغفر لآبائنا وأمهاتنا كما ربونا صغارا. اللهم جازهم بالإحسان إحسانا وبالإساءة عفوا وغفرانا يا رب العالمين. اللهم يمن كتابهم ويسر حسابهم. اللهم يمن كتابهم ويسر حسابهم يا أرحم الراحمين. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو كريم حليم عظيم تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم إن لنا إخوانا وأحبابا دخلوا القبور وحلوا ضيوفا بين يديك. هذا أمرهم لا يخفى عنك فارحمهم. اللهم اجعلهم في قبورهم مطمئنين وبجود رضوانك واثقين. اللهم يا من شفيت أيوب وكشفت الضر عن يعقوب، اشف كل مريض يتألم ولا يتكلم ولا يعلم بحاله إلا أنت. اللهم إني أسألك شفاء لكل روح عجزت عن النوم بسبب الألم يا رب العالمين. اللهم إني أسألك الشفاء لكل روح عجزت عن النوم بسبب الألم يا رب العالمين. اللهم إن هذا شهرك الكريم قد أوشك على الرحيل. اللهم لا تخرجنا منه إلا بذنب مغفور وعيب مستور وتجارة رابحة لا تبور. اللهم تسلمه منا خالصا متقبلا. اللهم تسلمه منا خالصا متقبلا وتجاوز
وتجاوز عن التقصير وتقبل منا اليسير يا أرحم الراحمين. اللهم إنا عبادك المساكين، فكيف ننقلب من عندك محرومين؟ اللهم فلا تبطل صدق رجائنا بك عند الآدمين. إلهنا وسيدنا ومولانا، كيف يناجيك في الصلوات من يعصيك في الخلوات لولا حلمك؟ أم كيف يدعوك في الحاجات من ينساك عند الشهوات لولا فضلك؟ اللهم ارحم عبادا غرهم طول حلمك وأطمعهم كرم نوالك. اللهم ارحمنا إذا توفيتنا، وعافنا إذا ابتليتنا، ولا تسلبنا الإيمان وقد عرفتنا. اللهم هب لنا من أزواجنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. اللهم أصلح أحوالنا وبيوتنا، وأصلح قلوبنا، وأصلح أعمالنا وأرواحنا. اللهم أصلح أولادنا. اللهم اغفر لآبائنا وأمهاتنا كما ربونا صغارا. اللهم اغفر لآبائنا وأمهاتنا كما ربونا صغارا. اللهم جازهم بالإحسان إحسانا، وبالإساءة عفوا وغفرانا يا رب العالمين. اللهم يمن كتابهم ويسر حسابهم. اللهم يمن كتابهم ويسر حسابهم يا أرحم الراحمين. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو كريم حليم عظيم تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم إن لنا إخوانا وأحبابا دخلوا القبور وحلوا ضيوفا بين يديك، هذا أمرهم لا يخفى عنك فارحمهم. اللهم اجعلهم في قبورهم مطمئنين وبجود رضوانك واثقين. اللهم يا من شفيت أيوب وكشفت الضر عن يعقوب، اشف كل مريض يتألم ولا يتكلم ولا يعلم بحاله إلا أنت. اللهم إني أسألك شفاء لكل روح عجزت عن النوم بسبب الألم يا رب العالمين. اللهم إني أسألك الشفاء لكل روح عجزت عن النوم بسبب الألم يا رب العالمين. اللهم إن هذا شهرك الكريم قد أوشك على الرحيل. اللهم لا تخرجنا منه إلا بذنب مغفور وعيب مستور وتجارة رابحة لا تبور. اللهم تسلمه منا خالصا متقبلا. اللهم تسلمه منا خالصا متقبلا، وتجاوز عن التقصير وتقبل منا اليسير يا أرحم الراحمين. اللهم إنا عبادك المساكين، فكيف ننقلب من عندك محرومين؟ اللهم فلا تبطل صدق رجائنا بك عند الآدمين. إلهنا وسيدنا ومولانا، كيف يناجيك في الصلوات من يعصيك في الخلوات لولا حلمك؟
أم كيف يدعوك في الحاجات من ينساك عند الشهوات لولا فضلك. اللهم ارحم عبادا غرهم طول حلمك وأطمعهم كرم نوالك. اللهم ارحمنا إذا توفيتنا وعافنا إذا ابتليتنا، ولا تسلبنا الإيمان وقد عرفتنا. اللهم هب لنا من أزواجنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. اللهم أصلح أحوالنا وبيوتنا، وأصلح قلوبنا، وأصلح أعمالنا وأرواحنا. اللهم أصلح أولادنا. اللهم اغفر لآبائنا وأمهاتنا كما ربونا صغارا. اللهم اغفر لآبائنا وأمهاتنا كما ربونا صغارا. اللهم جازهم بالإحسان إحسانا وبالإساءة عفوا وغفرانا يا رب العالمين. اللهم يمن كتابهم ويسر حسابهم. اللهم يمن كتابهم ويسر حسابهم يا أرحم الراحمين. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو كريم حليم عظيم تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم إن لنا إخوانا وأحبابا دخلوا القبور وحلوا ضيوفا بين يديك، هذا أمرهم لا يخفى عنك فارحمهم. اللهم اجعلهم في قبورهم مطمئنين وبجود رضوانك واثقين. اللهم يا من شفيت أيوب وكشفت الضر عن يعقوب، اشف كل مريض يتألم ولا يتكلم ولا يعلم بحاله إلا أنت. اللهم إني أسألك شفاء لكل روح عجزت عن النوم بسبب الألم يا رب العالمين. اللهم إني أسألك الشفاء لكل روح عجزت عن النوم بسبب الألم يا رب العالمين. اللهم إن هذا شهرك الكريم قد أوشك على الرحيل. اللهم لا تخرجنا منه إلا بذنب مغفور وعيب مستور وتجارة رابحة لا تبور. اللهم تسلمه منا خالصا متقبلا. اللهم تسلمه منا خالصا متقبلا، وتجاوز عن التقصير وتقبل منا اليسير يا أرحم الراحمين. اللهم إنا عبادك المساكين، فكيف ننقلب من عندك محرومين؟ اللهم فلا تبطل صدق رجائنا بك عند الآدمين. إلهنا وسيدنا ومولانا، كيف يناجيك في الصلوات من يعصيك في الخلوات لولا حلمك؟ أم كيف يدعوك في الحاجات من ينساك عند الشهوات لولا فضلك؟ اللهم ارحم عبادا غرهم طول حلمك وأطمعهم كرم نوالك. اللهم ارحمنا إذا توفيتنا وعافنا إذا ابتليتنا، ولا تسلبنا الإيمان وقد عرفتنا. اللهم هب لنا من أزواجنا قرة أعين
واجعلنا للمتقين إماما. اللهم أصلح أحوالنا وبيوتنا، وأصلح قلوبنا، وأصلح أعمالنا وأرواحنا. اللهم أصلح أولادنا. اللهم اغفر لآبائنا وأمهاتنا كما ربونا صغارا. اللهم اغفر لآبائنا وأمهاتنا كما ربونا صغارا. اللهم جازهم بالإحسان إحسانا، وبالإساءة عفوا وغفرانا يا رب العالمين. اللهم يمن كتابهم ويسر حسابهم. اللهم يمن كتابهم ويسر حسابهم يا أرحم الراحمين. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو كريم حليم عظيم تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم إن لنا إخوانا وأحبابا دخلوا القبور وحلوا ضيوفا بين يديك، هذا أمرهم لا يخفى عنك فارحمهم. اللهم اجعلهم في قبورهم مطمئنين وبجود رضوانك واثقين. اللهم يا من شفيت أيوب وكشفت الضر عن يعقوب، اشف كل مريض يتألم ولا يتكلم ولا يعلم بحاله إلا أنت. اللهم إني أسألك شفاء لكل روح عجزت عن النوم بسبب الألم يا رب العالمين. اللهم إني أسألك الشفاء لكل روح عجزت عن النوم بسبب الألم يا رب العالمين. اللهم إن هذا شهرك الكريم قد أوشك على الرحيل. اللهم لا تخرجنا منه إلا بذنب مغفور وعيب مستور وتجارة رابحة لا تبور. اللهم تسلمه منا خالصا متقبلا. اللهم تسلمه منا خالصا متقبلا، وتجاوز عن التقصير وتقبل منا اليسير يا أرحم الراحمين. اللهم إنا عبادك المساكين، فكيف ننقلب من عندك محرومين؟ اللهم فلا تبطل صدق رجائنا بك عند الآدمين. إلهنا وسيدنا ومولانا، كيف يناجيك في الصلوات من يعصيك في الخلوات لولا حلمك؟ أم كيف يدعوك في الحاجات من ينساك عند الشهوات لولا فضلك؟ اللهم ارحم عبادا غرهم طول حلمك وأطمعهم كرم نوالك. اللهم ارحمنا إذا توفيتنا وعافنا إذا ابتليتنا، ولا تسلبنا الإيمان وقد عرفتنا. اللهم هب لنا من أزواجنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. اللهم أصلح أحوالنا وبيوتنا، وأصلح قلوبنا، وأصلح أعمالنا وأرواحنا. اللهم أصلح أولادنا. اللهم اغفر لآبائنا وأمهاتنا كما ربونا صغارا. اللهم اغفر لآبائنا وأمهاتنا كما ربونا صغارا. اللهم جازهم بالإحسان إحسانا،
وبالإساءة عفوا وغفرانا يا رب العالمين. اللهم يمن كتابهم ويسر حسابهم، اللهم يمن كتابهم ويسر حسابهم يا أرحم الراحمين. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو كريم حليم عظيم تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم إن لنا إخوانا وأحبابا دخلوا القبور وحلوا ضيوفا بين يديك، هذا أمرهم لا يخفى عنك فارحمهم. اللهم اجعلهم في قبورهم مطمئنين وبجود رضوانك واثقين. اللهم يا من شفيت أيوب وكشفت الضر عن يعقوب، اشف كل مريض يتألم ولا يتكلم ولا يعلم بحاله إلا أنت. اللهم إني أسألك شفاء لكل روح عجزت عن النوم بسبب الألم يا رب العالمين. اللهم إني أسألك الشفاء لكل روح عجزت عن النوم بسبب الألم يا رب العالمين. اللهم إن هذا شهرك الكريم قد أوشك على الرحيل، اللهم لا تخرجنا منه إلا بذنب مغفور وعيب مستور وتجارة رابحة لا تبور. اللهم تسلمه منا خالصا متقبلا، اللهم تسلمه منا خالصا متقبلا، وتجاوز عن التقصير وتقبل منا اليسير يا أرحم الراحمين. اللهم إنا عبادك المساكين، فكيف ننقلب من عندك محرومين؟ اللهم فلا تبطل صدق رجائنا بك عند الآدمين. إلهنا وسيدنا ومولانا، كيف يناجيك في الصلوات من يعصيك في الخلوات لولا حلمك؟ أم كيف يدعوك في الحاجات من ينساك عند الشهوات لولا فضلك؟ اللهم ارحم عبادا غرهم طول حلمك وأطمعهم كرم نوالك. اللهم ارحمنا إذا توفيتنا وعافنا إذا ابتليتنا، ولا تسلبنا الإيمان وقد عرفتنا. اللهم هب لنا من أزواجنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. اللهم أصلح أحوالنا وبيوتنا وأصلح قلوبنا وأصلح أعمالنا وأرواحنا. اللهم أصلح أولادنا. اللهم اغفر لآبائنا وأمهاتنا كما ربونا صغارا. اللهم اغفر لآبائنا وأمهاتنا كما ربونا صغارا. اللهم جازهم بالإحسان إحسانا وبالإساءة عفوا وغفرانا يا رب العالمين. اللهم يمن كتابهم ويسر حسابهم، اللهم يمن كتابهم ويسر حسابهم يا أرحم الراحمين. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو كريم حليم عظيم تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا.
اللهم إن لنا إخوانا وأحبابا دخلوا القبور وحلوا ضيوفا بين يديك، هذا أمرهم لا يخفى عنك فارحمهم. اللهم اجعلهم في قبورهم مطمئنين وبجود رضوانك واثقين. اللهم يا من شفيت أيوب وكشفت الضر عن يعقوب، اشف كل مريض يتألم ولا يتكلم ولا يعلم بحاله إلا أنت. اللهم إني أسألك شفاء لكل روح عجزت عن النوم بسبب الألم يا رب العالمين. اللهم إني أسألك الشفاء لكل روح عجزت عن النوم بسبب الألم يا رب العالمين. اللهم إن هذا شهرك الكريم قد أوشك على الرحيل، اللهم لا تخرجنا منه إلا بذنب مغفور وعيب مستور وتجارة رابحة لا تبور. اللهم تسلمه منا خالصا متقبلا، اللهم تسلمه منا خالصا متقبلا، وتجاوز عن التقصير وتقبل منا اليسير يا أرحم الراحمين. اللهم إنا عبادك المساكين، فكيف ننقلب من عندك محرومين؟ اللهم فلا تبطل صدق رجائنا بك عند الآدمين. إلهنا وسيدنا ومولانا، كيف يناجيك في الصلوات من يعصيك في الخلوات لولا حلمك؟ أم كيف يدعوك في الحاجات من ينساك عند الشهوات لولا فضلك؟ اللهم ارحم عبادا غرهم طول حلمك وأطمعهم كرم نوالك. اللهم ارحمنا إذا توفيتنا وعافنا إذا ابتليتنا، ولا تسلبنا الإيمان وقد عرفتنا. اللهم هب لنا من أزواجنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. اللهم أصلح أحوالنا وبيوتنا وأصلح قلوبنا وأصلح أعمالنا وأرواحنا. اللهم أصلح أولادنا. اللهم اغفر لآبائنا وأمهاتنا كما ربونا صغارا. اللهم اغفر لآبائنا وأمهاتنا كما ربونا صغارا. اللهم جازهم بالإحسان إحسانا وبالإساءة عفوا وغفرانا يا رب العالمين. اللهم يمن كتابهم ويسر حسابهم. اللهم يمن كتابهم ويسر حسابهم يا أرحم الراحمين. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو كريم حليم عظيم تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم إن لنا إخوانا وأحبابا دخلوا القبور وحلوا ضيوفا بين يديك، هذا أمرهم لا يخفى عنك فارحمهم. اللهم اجعلهم في قبورهم مطمئنين وبجود رضوانك واثقين. اللهم يا من شفيت أيوب وكشفت الضر عن يعقوب،
اشف كل مريض يتألم ولا يتكلم ولا يعلم بحاله إلا أنت. اللهم إني أسألك شفاء لكل روح عجزت عن النوم بسبب الألم يا رب العالمين. اللهم إني أسألك الشفاء لكل روح عجزت عن النوم بسبب الألم يا رب العالمين. اللهم إن هذا شهرك الكريم قد أوشك على الرحيل. اللهم لا تخرجنا منه إلا بذنب مغفور وعيب مستور وتجارة رابحة لا تبور. اللهم تسلمه منا خالصا متقبلا. اللهم تسلمه منا خالصا متقبلا وتجاوز عن التقصير وتقبل منا اليسير يا أرحم الراحمين. اللهم إنا عبادك المساكين فكيف ننقلب من عندك محرومين. اللهم فلا تبطل صدق رجائنا بك عند الآدمين. إلهنا وسيدنا ومولانا كيف يناجيك في الصلوات من يعصيك في الخلوات لولا حلمك؟ أم كيف يدعوك في الحاجات من ينساك عند الشهوات لولا فضلك؟ اللهم ارحم عبادا غرهم طول حلمك وأطمعهم كرم نوالك. اللهم ارحمنا إذا توفيتنا وعافنا إذا ابتليتنا ولا تسلبنا الإيمان وقد عرفتنا. اللهم هب لنا من أزواجنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. اللهم أصلح أحوالنا وبيوتنا وأصلح قلوبنا وأصلح أعمالنا وأرواحنا. اللهم أصلح أولادنا. اللهم اغفر لآبائنا وأمهاتنا كما ربونا صغارا. اللهم اغفر لآبائنا وأمهاتنا كما ربونا صغارا. اللهم جازهم بالإحسان إحسانا وبالإساءة عفوا وغفرانا يا رب العالمين. اللهم يمن كتابهم ويسر حسابهم. اللهم يمن كتابهم ويسر حسابهم يا أرحم الراحمين. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو كريم حليم عظيم تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم إن لنا إخوانا وأحبابا دخلوا القبور وحلوا ضيوفا بين يديك. هذا أمرهم لا يخفى عنك فارحمهم. اللهم اجعلهم في قبورهم مطمئنين وبجود رضوانك واثقين. اللهم يا من شفيت أيوب وكشفت الضر عن يعقوب اشف كل مريض يتألم ولا يتكلم ولا يعلم بحاله إلا أنت. اللهم إني أسألك شفاء لكل روح عجزت عن النوم بسبب الألم يا رب العالمين. اللهم إني أسألك الشفاء لكل روح عجزت عن النوم بسبب الألم يا رب العالمين.